السلام عليكم، مرحبا بكم الاخوان. فيديو جديد على القناه ديالنا اكسل بور بي تي بي. كما قلنا هذه القناه هذه كتهتم بتوسكي كاع اللي عنده علاقه باكسل مع المجال ديال البناء والاشغال العموميه. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنتكلموا على كيفاش غادي نكونترولي السلعه ديالي في لو شونتي. انا واحد لو شونتي مكلف به، خصني نعرف السلعه اللي داخله واللي خارجه. انا كتقني ولا كانجينيور ولا ككونديكتور ولا كاونتربريز، خصني نكونترولي السلعه ديالي في هذاك لو شونتي. كيفاش خصني نكونتروليها؟ كاينين واحد سميتو اللي غنخدموا عليهم باش نكونترولي هذيك السلعه. هو خصني ندخلها واحد لا باز دو دوني. هذيك لا باز دو دوني خصني كيفاش نبقى نسيزيها. غنديروا واحد لو ماكرو اللي غنسيزي. غنطغي اون فوا كليكي على واحد لو بوطون اجوتي مثلا، كتجي كتزيد عندي في هاد لا باز دو دوني، ومن بعد كنتريتيها. كنتوكل الله بسم الله. هاد لي دوني هاد المعلومات هادو اللي عندي انايا، راه ممكن اي واحد يزيد لي دوني اللي عجبو. يعني انا عندي لو شونتيي، نون ريسبونسابل، لا دات، لارتيكل، كونتيتي، لونيتي و لو بري توتال. ممكن تزيد اي معلومه بغيتيها. مفهوم الاخوان؟ باش كندير هادو وكنجي لاباز دو دوني خصني نكريها تاعي. يعني كناخذ هاد السميات ديال هادوك لي زارتيكل اللي بغيتهم، كنجي هنايا كندير لهم كولي، كنتريتيهم، كنجي هنايا كنسيليكسيوني واحد لابلاج، كنجي انسيرسيون، كنبغينا نقول لها بغيتهم واحد لو طابلو. ها هو ربطهم ليا ان طابلو. مفهوم الاخوان؟ ها هو دابا عندي ان طابلو. هنايا غيكون عندي لا باز دوني ديالي. كنجي مثلا دابا غناخد نكتب عندي واحد لو شونتي سميتو اكس، نون ريسبونسابل سميتو محمد، لا دات نديرو لو 10/5/2020، l'article ciment، quantité 10 طن، لو بري 15,000 درهم مثلا. انا هاد المعلومات هادو بغيت نجيبهم لهنا. يعني ماشي اون فوا انا غنجي لهاد لو طابلو هذا نبقى نسيزي. كاين غنجيو ديفلوبور. اللي ما عندوش ديفلوبور غيجي فيشي اوبسيون بيرسوناليزي لو ريبون ديفلوبور. ها هو ديفلوبور، كتكوشيها اوكي. كنجيو ديفلوبور، كنجيو اونجستري اون ماكرو نسميوها اجوتي. ديرلي اوكي. اول حاجه كنجيو لهاد لاباز دوني تنقول لها راه بغيتك تانسيري ليا اون لين هنايا، انسيري هكذا، وتجي هنايا وتسيليكسيوني كل سيلول بوحدها، وتبقى شاد كونترول وتسيليكسيونيهم كاملين. تبقى شاد على كونترول. ملي كنسيليكسيونيهم كاملين كندير كونترول سي وكنقول ليه يجيبهم من هنايا لهادي، ودير كونترول ونديرو هاد كونترول يكولي لنا غير لا فالور. كونترول هاي، ونرجع لهنايا ونديرو ليه سوبريمي، نكليكيو على سوبريمي، ونجيو لهاد نسيليكسيونيو هاديك ونديرو اغيتي لونجسترمون. دابا حنا اريتينا لونجسترمون ديال الماكرو. غنجيو انسيري وغنجيو واحد لو بوطون هنايا وكنرسمو هاد لو بوطون هذا هنايا. كنكليكيو نبقى جابد، كنكليكيو نبقى نكليكي على كليكوش ونبقى جابد. تيقول لي اجوتي، نقول لي اجوتي، نسميوها اجوتي. انا في هاد لو بوطون هذا، يعني اي حاجه كتبتها هنايا نبرك على اجوتي غادي نجي نلقاها كاينه هنايا. هاد لو شونتي هذا سميتو إكغيك، نون ريسبونسابل سميتو سعيد، لا دات نديرو له 11/5/2020، لارتيكل نقولو ليه راه بغينا لو كرافيي، عندنا لو كرافيي، كونتيتي
نديرو لها واحد 50 متر كوب، واحد 6000 درهم ولا 7000 درهم. هاد المعلومات هادو بغيتهم يجيو لهنايا لهاد لاباز دو دوني، كنجيو هنايا كنديرو ليه اجوتي، غنجيو غنلقاوهم هاهما في لاباز دو دوني كاينين. مفهوم هاد المعلومات هادو؟ يعني انا ملي كنبقى عندي لاباز دو دوني كتعمر نجيو نكوبيو واحد لاباز دو دوني عندي هنايا باش نخدمو عليها. نديرو هاد المعلومات هادو كنترول سي كنترول في، يعني ملي انا كنبقى خدام كنبقى ندخل في المعلومات اللي عندي، ندخل فيهم حتى كتولي عندي واحد لاباز دو دوني ديال كل شونتي، معلومات اشنو بلي دات و لي زارتيكل و بلي كونتيتي و لو بري ديالهم. دابا حنا شفنا اجوتي، دابا حنا خصنا نشوفو فيلتري. كيفاش غنفيلتريو هادوك المعلومات؟ مثلا انا خاصني واحد لو شونتي بغيت نعرف شحال وصلت فيه ديال السيما، ولا شحال شد فيه واحد السيد ديال الفلوس، ولا شحال وصلت لا مان دوفر ديال الفلوس، ولا كاع هادي معلومات. غناخدو هاد لونتيت هادي كما قلنا كوبي ونجيبوها لتحت هنايا ونديرو كونترول في. كنجيو كما قلنا نديسيليكسيونو هذا، كما كنرجعو ديما للديفلوبور كنديرو انغيستري اون ماكرو. هاد لو ماكرو هذا نسميوه فيلتري كنديرو اوكي. دابا هو لونغيسترمون بدا، كنجيو هنا الدوني، كنجيو دوني افونسي، كتلقاو فيلتري وتلقاو وحدها افونسي، كنكليكيو على هادي كوبي فيغ ان اوتر امبلاسمون. كنجيو هنا لابلاج هي لا باز دو دوني اللي غنجيو لهنايا، غنسيليكسيونيو هاد لا باز دو دوني. كيجي عندك داك السهم، راه واحد السهم ها هو كيبان لك مايل غادي اليمين، هذا غادي مايل لتحت، يعني كنكليكي عليه بروميي كليك و دوزيام كليك، يعني دو كليك. لا زون دو كريتير كنسيليكسيوني هذا، راه ماشي غير يعني ماشي غير هاد الفوقانيين، حتى البلاصه اللي غنعمر فيها انا لي دوني ديالي، هذيك هي لا زون دو كريتير. وكوبي دون كنقول ليه كوبيها لي هنايا، وكنقول ليه اوكي، وكنجي كندير اريتي لونجسترمون، وكندير عاوتاني واحد لو بوطون غنسميوه فيلتري، نديرو تحت من هذا نسميوه، نديرو ليه فيلتري اوكي، وغادي نسميوه فيلتري. هاد فيلتري هذه هي انه انا عندي لا باز دو دوني ها هي، بغيت نعرف مثلا واحد السيد هو سميتو سعيد، واحد نون ريسبونسابل، بغيت نعرف شحال ديال لي سبيس شاد. غادي نجي نكتب هنايا سعيد، غادي ندير ليه فيلتري، غيطلع ليا سعيد لي دات ديالو اسبيس شحال ديال لي سبيس شاد. واحد لو شونتي مثلا نسيبريمي هذا، واحد لو شونتي ديالي سميتو هنايا الدهرة، واحد لو شونتي سميتو الدهرة. هذاك الدهرة بغيت نعرف انايا كاع السلعة اللي داخلة لهاديك الدهرة، كنكتب الدهرة في بلاصة شونتي وكنديرو فيلتري، كيطلع لي الدهرة عندي اسيي 5000 كيلو، عندي الكرافي 50 متر كيوب، عندي السيما 50 طن، وعندي لي سبيس شادين جوج الناس 1000 و 5000 يا نسي دو سويت. بغيت انا الدهرة بغيت نعرف فيها غير لاسي، يعني انا الدهرة غادي نجي نكتب هنا اسي وغادي ندير فيلتري، غيطلع لي الدهرة لاسي. نشوفو شي واحد اخر ولاد بوبكر، نجيو هنا لو شونتي نديرو ولاد بوبكر، نحيدو لارتيكل باش يطلع لنا ولاد بوبكر كامله. هو نديرو فيلتري ولاد بوبكر، ها هو لي سبيس ستابل كرافي سيمون اسبيس اسي. بغينا حنا ولاد بوبكر بغينا غير الكرافي، ها هو غنجيو نكتبو كرافي، نديرو فيلتري، ها هو مطلع لنا ولاد بوبكر والكرافي. هادو راه مهمين بزاف باش نكونترولي السلعه ديالي. يعني انايا اي حاجه بغيت نجبدها في هذيك لا باز دوني، راه اون فوا تنكليكي على فيلتري كتجبد ليا، اون فوا تنكليكي على اجوتي كتزاد عندي معلومات جديده. بغيت نجبد المعلومات كندير فيلتري، كيطلع ليا على حساب داكشي اللي كتبت ليه انا هنايا.
مفهوم الإخوان؟ هادو هما الفيديو الاول باش نكونتروليو السلعه ديالنا. في الفيديو اللي غيجي من بعد راه غنديروه سو فورم دو غرافيك، واحد لو طابلو دو بور اللي غادي يورينا بحال هذا الشكل هذا. ابوناو في لاشين باش تشجعونا. كان شي واحد عنده شي سؤال ولا شي حاجه يكتب لي في كومونتير، وشجعونا. الله يرحم لكم الوالدين. تبارك الله عليكم. السلام عليكم.